أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. मैं आस्ता पढ़ूंगा, धीमी आवाज से आहिस्ता पढ़ूंगा ताकि आप लोग भी मेरे साथ तकरार करो. अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या खियरतल्लाहि व इब्ना खियरतिह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات، فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة، فلعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاتبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتهيأت لقتالك. يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي، لقد عظم مصابي بك
فأسأل الله الذي أكرم مقامك أن يكرمني بك ويرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من آل محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني وجيها عندك بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا سيدي يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك صلى الله عليك وعليهم بموالاتك والبراءة من أعدائك وممن قاتلك ونصب لك الحرب ومن جميع أعدائكم، وبالبراءة ممن أسس الجور وبنى عليه بنيانه وأجرى ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم ومن الناصبين لكم الحرب والبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاركم مع إمام مهدي ناطق لكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما أعطى مصابا بمصيبته. أقول إنا لله وإنا إليه راجعون. يا لها من مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرضين.
اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تنزلت فيه اللعنة على آل زياد وآل أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسان نبيك في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية وعلى يزيد بن معاوية اللعنة أبد الآبدين. اللهم فضاعف عليهم اللعنة أبدا لقتلهم الحسين عليه السلام. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وأهل بيت نبيك صلى الله عليه وعليهم أجمعين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي حاربت الحسين وشايعت وتابعت أعداءه على قتله وقتل أنصاره. اللهم العنهم جميعا. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي حاربت الحسين وشايعت وتابعت أعداءه على قتله وقتل أنصاره. اللهم العنهم جميعا. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي حاربت الحسين وشايعت وتابعت أعداءه على قتله وقتل أنصاره. اللهم العنهم جميعا ألف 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 مرة. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. और ये फ़िक्रे जो जिनको 100 मरतबा कहना, इनको बाद में प्रोग्राम के बाद आप बैठ के इसको 100 मरतबा आप कंप्लीट कीजिए। मैं भी बैठ के कंप्लीट करूंगा, ठीक है, प्रोग्राम के बाद। जिन फ़िक्रों को 100 दफ़ा जो लानते हैं जिनको 100 दफ़ा कहना। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد من زيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين صلوات الله عليهم أجمعين. السلام عليك يا أبا عبد الله
وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك، عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد من زيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين صلوات الله عليهم أجمعين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك، عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد من زيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم خص أنت أول ظالم ظلم آل نبيك باللعن، ثم العن أعداء آل محمد من الأولين والآخرين. اللهم العن يزيد وأباه، والعن عبيد الله بن زياد وآل مروان وبني أمية قاتبة إلى يوم القيامة. अब सजदे में जाएं और सजदे में ये जिक्र मेरे साथ पढ़िए इंशाअल्लाह। اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيته فيهم. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال علقمة قال مولانا أبو جعفر الباقر عليه السلام: إن استطعت أن تزوره في كل يوم بهذه الزيارة من دهرك فافعل، فذلك ثواب جميع ذلك إن شاء الله تعالى. रावी कहता है कि इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अपनी ज़िंदगी के हर दिन में अगर कर सकते हो कि ये अमल बजा लाओ तो बजा लाओ, इसी ज़ियारत को यानी इस ज़ियारत को पढ़ सकते हो तो पढ़ लो, और आपको वही सवाब जो मैंने वादा किया है वो मिल जाएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम।